بيقتل حلاق، والحلاق بعد ما بيخلص حلاقة الملك بيقول له خد الذهب من الصندوق ده، ولما بيفتح الصندوق بيرميه في الصندوق. وكل اسبوع الجنود بياخدوا من القرية حلاق عشان يحلق للملك، لكنه ما بيرجعش تاني. وبيجي الدور على الولد ده وامه بتعيط وبتعمل له فطاير وبتديله مسمار وبتحضنه كأنه الحضن الاخير، وبيمشي مع الجنود لحد ما بيوصل للملك، والملك بيديله خنجر عشان يحلق له بيه، وفعلا بيبدأ الحلاقة. وبعد ما بيخلص بيدي الملك الخنجر عشان يشوف الحلقة. فعلا الحلقة بتعجب الملك وبيقول له خد ذهب من الصندوق ده. واول ما بيفتح الصندوق الملك بيزقه في الصندوق، والصندوق بيكون مربوط ببحيره، والبحيره بتوصله لمكان بيكون فيه جماجم كتير جدا، وتحت الجماجم بيكون فيه تعبان ضخم، وبيبدا يتجه ناحيه الولد، والولد بيكون خايف جدا. والولد بيطلع المزمار اللي امه اديتهوله وبيفضل يعزف بيه، والصوت بيعجب التعبان وبيفضل يرقص. والتعبان لما بيقرب منه بيديله الفطاير اللي امه عاملاها وبتعجبه جدا، وبيرفع الولد لفوق وبيخرجه من الجحر. وهو ماشي ثعلب بيطلع له فبيجري. كان هناك حاكم لديه قرن طويل، وكان كل حلاق يأتي إليه يختفي بعدها. وفي يوم جاء الأمر بإحضار سعيد. بدأ سعيد بالحلاقة للحاكم، وعندما انتهى نظر الحاكم ودعاه إلى الصندوق. لا، إنني ذاهب يا سيدي، سوف أخذ ما في الصندوق. لأفتح الصندوق الآن. ها؟ لا يوجد شيء يا سيدي الحاكم. خذ. لا يا إلهي، أنا أسقط في النفق. أغمي على سعيد لفترة، نظر حوله. هؤلاء هم ضحية الحاكم. يا ماذا سأفعل؟ لألتقط قبعتي. سأجلس الآن هنا. ما الحل يا إلهي؟ لن أيأس ولن أفقد الأمل. فجأة بدأ شيء كبير وضخم يتحرك. لقد كان هذا ثعبان ضخم. ماذا أفعل يا الله؟ سأقولك أيها الفتى. بدأ سعيد بالعزف على الناي، فتمايل الثعبان على هذا العزف الرائع. لقد كان سعيدا جدا، ولكنه عندما ينتهي من العزف كان يقترب ليفترسه، فأطعمه قطعة من الكعك. اصعد على رأسي، سأكافئك أيها الفتى. سأحاول الآن أن أقفز إلى القمة. ماذا أفعل؟ سأقفز. هيا أيها الفتى، أسرع بالخروج. شكرا لك أيها الثعبان، شكرا شكرا. وفجأة قفز ذئب كبير. يا إلهي، سأخرج قطعة من الكعك. تفضل يا صديقي. كان الذئب سعيدا فجعله يجلس فوق ظهره وأوصله إلى طرف الغابة. طرق سعيد الباب. امرأة مسنة. ما الذي يحدث هنا؟ إنها ترتدي معطفا سحريا. طرق سعيد الباب مرة أخرى ففتحت هذه المرأة وقالت له تفضل بكل سعادة. جلس سعيد على وفجأة أصبح على الطاولة وهي تمشي وتتحرك منطلقة نحو الحساء المغربي. ماذا يفعل سعيد؟ طلب من الساحرة أن يعزف على الناي للمرة الأخيرة قبل أن يموت، فأمرت الساحرة الطاولة بالوقوف. بدأ سعيد بالعزف، وبدأت الساحرة تتمايل على هذه الأنغام وخلعت معطفها من شدة سعادتها. خاف سعيد وحاول أن يهرب، لكنها قالت له أعطني شيئا يجعلني سعيدا، فأعطاها كعكة من صنع أمه وأخبرها عما جرى معه، فأعطته معطفا سحريا أحمر فارتداه، وإذا به يتحول إلى طفل صغير. ثم أعطته معطفا أزرق فارتداه، معطفا أزرق فارتداه فتحول إلى شيخ كبير. فكر سعيد أن هذه المعاطف ستساعده على الانتقام من الحاكم، فخرج وارتدى معطفه الأزرق ووصل إلى بوابة القصر، وقال للجنود إنه حلاق، فأخذوه مباشرة إلى الحاكم. حلق سعيد للحاكم، فأخبره الحاكم أن يتجه باتجاه الصندوق ليحصل على مكافأته من المجوهرات. فتح سعيد الصندوق وقال له أيها الحاكم، شكرا لك على هذه المجوهرات النفيسة، سعيد جدا بها. أسرع الحاكم لينظر، دقق ولكنه لم يجد شيئا، فقام سعيد بدفعه كعقوبة له على مقام به. فتمسك الحاكم بدقن سعيد، وما كان من سعيد إلا أن خلع معطفه فعاد إلى طبيعته. سقط الحاكم في شر أعماله وكان صراخه يملأ المكان. دفع بالجنود للدخول. اختبأ سعيد وراء ستارة وارتدى معطفه الأحمر وخرج من بوابة القصر دون أن يعلم أحد أنه الحلاق سعيد. ووراء شجيرة قام بخلع معطفه وعاد إلى طبيعته. في ذلك الوقت رأت الأم سعيد واندهشت بعودته وكان قلبها يخفق فرحا. هذه هي النهاية السعيدة.